أخذنا الدرس الماضي الجزء الأول من محاضرة Chapter 2 اللي هو Steady State Diffusion، وغطينا بها الفقرة الأولى والثانية اللي هي كانت Introduction، والفقرة الثانية One Dimension Steady State Diffusion اللي هي تعرفنا على Grid Generation والDiscretization Technique اللي من خلاله تعرفنا على الديفيوجن، يعني الديفيوجن كوفيشنت وتعريفه، وايضا الجريدينت الفلكس والسورس تيرم، وبعدين تعرفنا على اسلوب الحل باستخدام التي دي اي ام ميثود. كل هاي كانت ضمن الكارتيزيان كوردينيت، واليوم نكمل الجزء الثاني من المحاضره اللي هي نكمل الكارتيزيان كوردينيت فيما يخص التو دايمنشن ستيدي ستيت ديفيوجن، ونحل اكزامبل بشكل مختصر تقريبا، ونكمل 3 dimension ايضا steady state diffusion، وبعدها ننتقل الى other coordinate system اللي هي البولر اسطوانيه، ونحل نشوف نعطيكم هوم ورك عليه، وننتقل الى السفيريكال coordinates، وايضا نتعرف على طريقه الحل، وبعدها نتعرف على بعض التمارين الغير محلوله كجزء من متطلبات تقييمكم نهايه السنه. نبدأ بالجزء الثاني اللي هو 2 dimension steady state diffusion. مثل ما تلاحظون بالشكل التالي فيجر 2/12 يبين لك دومين 2 dimension دومين اللي بيه البروبرتي فاي هي متغيرة، كأنه ممكن تكون بحالتنا heat transfer وتمبريتشر اللي هي بمثابة الفاي. فيوضح الشكل التالي الدومين اللي هو نقسمه إلى جريد، عدد من الكنترول فوليوم باتجاه الاكس وعدد من باتجاه الواي بشكل جريد. الجوفرنينج ايكويشن اللي هي الجنرال ترانسبورت فينومينا رح نختصر بها عده تيرمات. الترم اللي يختصر بها اذا تذكرون شابتر 1 كان الترم الترانزيانت تيرم بارشال فايل بارشال تايم، يختصر باعتبار ماكو تغير ويا التايم، وايضا الكونفكتيف تيرم يختصر بسبب انه الدومين ما يتحرك، ما عندنا فلويد فلو، الفيلوسيتي صفر، فمن النتيجه راح تبقى صفر يساوي باقي التيرمز اللي على يمين المعادله اللي هي الديفيوجن تيرم. كانت بالبدايه 1 دايمنشن بالجزء الاول من المحاضره اللي هي فقط دي فاي باي دي اكس مضروبه بالجاما اللي هي مثل ما نسميها diffuse term plus source term. الآن نضيف term بالنسبة تغير الفاي بالنسبة للواي دايركشن، فبالنتيجة راح نضيف partial y هذا الترم اللي تشوفونه dy by dy gamma d phi by dy plus source term نفسه يساوي 0. هاي المعادلة 251. هذا الجزء أول ترمين على اليسار نسميها لابلاسيان للتمبريتشر. انتم تعرفون مصطلح اللابلاسيان اللي هي مثلث مقلوب الرأس، ولابلاسيان مثلث مقلوب الرأس ويمه تي والمرفوع للقوة تربيع، هذا رمز اللابلاسيان اللي هو بارشال واي المشتقة الثانية. بالفيجر 2/12 تلاحظون الدومين نفس الترقيم السابق اللي هي البوينت وويست كبيرة كابيتال لتر على اليسار وايست كابيتال لتر على اليمين. هذه كانت 1 دايمنشن. الآن حنضيف ترقيم آخر حتى يغطي 2 دايمنشن اللي هي النورث والساوث. النورث كابيتال لتر للكنترول فوليوم اللي صاير أعلى البوينت كنترول فوليوم، والساوث كابيتال لتر يصير أسفل البوينت، وأيضا الانترفيس بين النورث والبوينت اللي هو سمول ان، والانترفيس ما بين البوينت والساوث اللي هو انترفيس بوينت اس سمول لتر. الآن شلون نحل؟ نسوي انتجرال للمعادلة 251 along the control volume، وبالنتيجة راح يصير انتجرال دبل انتجرال بهالحالة لأن 2 دايمنشن من الساوث إلى النورث ومن الويست إلى الإيست. نفس التيرم ينزل هنا بارشال تو بارشال اكس جاما دي فاي باي دي اكس، وبجانب الكنترول فوليوم اللي هو دي اكس في دي واي. في الدي زد هنا نعتبرها 1 يونت على اعتبار
ماكو تغير باتجاه الزد فنعتبرها واحد. بلس الترم الثاني اللي هو دبل انتجرال ايضا ساوث تو نورث ويست تو ايست نفس النقله، وايضا الدي الكنترول فوليوم الفوليوم مالته دي اكس دي واي نفسه، بلس الحد الاخير السورس تيرم نسوي له انتجرال دلتا فوليوم في دي في ايكوالز 0 يبقى كما هو. هنا المعادله 52 هي بدايه الحل للديسكريتايزيشن ل 2 دايمنشن. نلاحظ قبل ما رجاء بس تسدوا المحاضرات، الاريا ايست واريا ويست من الشكل التالي تلاحظوها انه هذا الويست سايد الاريا مالته هي عباره عن الدي واي في العمق اللي هو واحد باتجاه الزد، فيبقى بس دي واي. الدي اكس اللي هو طول هذا دي اكس في ايضا العمق اللي هو دي زد اللي هو ايضا دلتا زد واحد، وبالنتيجه راح تصفى عندنا الاريات باتجاه الاكس اكسس اللي هي دلتا واي، والاريات باتجاه الواي اكسس ياخذ عكس الحرف مالته دلتا اكس. السؤال هنا اطبقوا المحاضرات. تتذكرون بالوان دايمنشن كانت الديسكريتايزيشن من نسويها للدومين او بالوان دايمنشن 3 زونات. الزون الاول الانترنال نود نبدي بها، وبعدين نشتغل على اطراف كل واحد حسب الباوندري كونديشن، فبالنتيجه راح تصير عندنا 3 جداول 3 زونات ندمجها مع بعض ونكون الايكويشنز اللي عندنا حسب عدد النودات. فهي تعتمد على الانترنال نود، كم نود بيها 3، تعودنا ناخذ دائما 5 نودات، 2 على الاطراف و3 بالنص، يجوز 10 وات ايفر، فبالنتيجه 3 زونات بالوان دايمنشن. السؤال هنا اذا كان عندك مربع 2 دايمنشن وتريد تسوي له ديسكريتايزيشن لمساله معينه، ايش قد كم نود كم زون تتوقع؟ الانترنال نود هي الكنترول فوليومز اللي باللبه صايره اللي بعيده عن الباوندريز، كانه محاطه بسياج من الكنترول فوليومز اللي هي ان تاتش ويا الباوندري ويا الانفايرمنت الخارجيه اللي هي راح تصير باوندري كونديشن، فراح يصير محاطه بمحيط مستطيل او مربع اذا كانت الحاله خاصه. فهذا المربع الفوق الضلع الفوق والضلع الاسفل واليمين واليسار عباره عن internal nodes هنا وانترنال نودز هنا مالت الضلع، وانترنال نودز مال هذا وانترنال نودز مال هذا، بس قد صار 4 انترنال نودز فقط مالت الاضلاع والاركان. الاركان تشارك بباوندري كونديشن الفوق النورث مثل هذا الركن اليسار الفوق يشارك بباوندري كونديشن النورث مالته والويست مالته فيختلف. فبالنتيجه 4 اركان 4 زونات، 4 انترنال نودز لكل ضلع، والانترنال نودز الكليه مالت اللبه مالت الجسد، فبالنتيجه 1 بلس 4 بلس 4 اركان فيصير 9. فبالنتيجه 9 مرات تكررون الحل، كل حد تسوي له ديسكريتايزيشن وكل واحد حالته الخاصه اللي هو شنو الباوندري كونديشن مالته، وتسوون 9 جداول وبعدين ندمجها وتطلع بهذا الشكل. طبعا هذه اللي هي ديسكريتايزيشن والجنرال للانترنال نودز. احنا قبل بعد شوي راح ناخذ السؤال هنا. قلنا نسوي دبل انتجرال along the control volume، بعدين نفتح الانتجرال فيصير عندك هنا اللي هو هذا الترم. انتبهوا هنا الاول بالمعادله 252 الترم الاول على اليسار هذه الدي اكس دي باي دي اكس بالمقام راح تختصر بهذا الشكل، هاي ويا هذا راح تختصر، والدي واي اللي هنا راح تختصر ويا هاي، فش يبقى دي لهذا الترم ودي لهذا الترم، صح لو لا؟ قلنا قبل محاضرات سابقه انتجرال دي اي تساوي اريا، لان الانتجرال يلغي مفعول البارشل. هنا نفس الشيء الانتجرال بارشل مال فد هوسه داخل قوسين، فالانتجرال راح يلغي مفعول البارشل اللي هو نفسه دي، وبالنتيجه راح تبقى الجاما في دي 5 باي دي اكس. منو حدود التكامل؟ من الويست للايست مالتها.
وهذا الطرف الثاني الترم الثاني على اليمين اللي هو الانتجرال راح يصير يشتغل على اليمين هو الساوث للنورث بارشال جاما بارشال فاي تو بارشال واي. اما الطرف الترم الاول على اليسار فراح يصير عندك الانتجرال ساوث تو نورث في الدي واي راح يصير دلتا واي، والانتجرال هنا من الويست للايست دي اكس راح يصير منه دلتا اكس. واضح؟ فبالنتيجه ايش راح تبقى؟ راح ينفتح التكامل الطرف الاول على اليسار باتجاه الاكس فيصير جاما في الاريا دي فاي باي دي اكس بالايست ناقص نفس الترم بالويست بلس الطرف الثاني الترم الثاني على اليسار اللي هو مره للنورث ومره للساوث. طبعا هنا نلاحظ اريا ايست اريا ويست اللي هي قلنا دلتا واي، وهنا ايضا اريا نورث واريا ساوث اللي هي دلتا اكس بلس هذا الترم الاخير اللي هو الاس سب فاي تطلع خارج التكامل ودي في يصير دلتا في، يصير هذا كانه المعدل. فبالنتيجه نفتح هذا الترم دي فاي باي دي اكس بالايست سايد باستخدام اضبط سكيم اللي هو اقلهم ايرور اللي هو سنترال ديفرنس، وبالنتيجه يصير فاي ايست ماينس فاي بوينت على دلتا اكس بين النقطتين، والحد الثاني كذلك كلها نفتحها بالديفيوجن تيرم بالسنترال ديفرنس لانه اقلهم ايرور. وهذا الترم الاخير على قبل اللي يساوي اللي هو نفترضه linear equation of phi point، فبالنتيجه تساوي اس يو بلس اس بي في الفاي بي. هاي فرضيه حتى نسهل الحل. نرتب المعادله اللي 254 ونعوض معادله 52 بالمعادله 54 ونرتب الحدود ومعاملات الفاي بوينت نخليها على صفحه على اليسار مضروبه كلها في عامل مشترك اللي هو فاي بوينت، وباقي الهوسه على اليمين. فبالنتيجه نرتبها هنا ويست ايست. نشوف هاي الترمات كل واحد مثلا هذا معاملات الويست تشبه معاملات الويست اللي هي مضروبه في الفاي ويست، وكذلك بالنسبه للايست كذلك النورث والساوث، ويبقى الحد الاخير بوحده اس يو. هنا هذا الحد اللي هو اس بي فاي بي من كنا عوضناه هنا وجبناه على اليسار على اعتبار مضروبه في اس بي فاي بي راح يصير نيجاتيف، حولناه لمجموعه الفاي بي صار نيجاتيف. فبالنتيجه هذا القوس كله نسميه اي بوينت في فاي بوينت تساوي هاي الهوسه اللي كل واحد مضروب وصاحبه اي ويست في فاي ويست والى حد اي نورث فاي نورث زائد اس يو. نسوي تيبل اي ويست واي ايست واي ساوث ونورث، وهنا هاي كلها القيم مالتها اللي هي قيم معطاه مفروض بالسؤال، والاي بوينت اللي هي summation مال ايز neighbor points minus اس بي. طبعا هذا ما استخدمنا اي باوندري كونديشن، هذا الاشتقاق خلينا نسميه يخص الانترنال نودز. بال 3 دي مساله اذا كانت 3 دي راح نضيف تيرم اخر اللي هو يعبر عن تغير الفاي بالنسبه للزد دايركشن، وبالنتيجه راح نضيف تيرم اللي هو بارشل بالبارشل زد جاما في الدي فاي باي زي دي زد، والكنترول فوليوم راح يصير شكله مثل المكعب، وناخذ الوجه الاعلى والوجه الاسفل توب والبطم. ايضا السؤال يطرح نفس الشيء. طبعا النوتيشن هي نفسها البوينت والويست والايست والساوث والنورث، ونضيف لها توب وبطم نفس النوتيشن السابقه، والانترفيس راح تصير سمول تي وسمول بي، اما النقاط كابيتال تي وكابيتال بي. الان نفس السؤال يطرح نفسه، كم زون نسوي ديسكريتايزيشن اذا لا تباعون عن المحاضرات. 27 مره نكرر ديسكريتايزيشن لكل زون حسب الباوندري كونديشن مالتها. بعدين هاي 27 تيبل ندمجهم مع بعض ونكون عندهم مجموعه معادلات آنية عددهم الفاريبلز على عدد المعادلات، وبالنتيجه نحلها بشكل ماتريكس. فهذا الحكي لما يكون ستيدي ستيت، فاذا كانت ترانزينت المساله راح تتعقد اكثر، وان شاء الله بالشابتر القادم ناخذ فكره عن ترانزينت شلون نحلها. طيب
هنا نشوف المعادلة 259 فتحنا الأقواس سوينا انتجرال وبالنتيجة راح تتوسط إلى المعادلة 62 ومن عندها نستنتج المعاملات اللي هي أي ويست أي إيست أي ساوث نورث بوتوم توب والأي بوينت بنفس الأسلوب السابق بالتو دايمنشن. ناخذ مسألة عندك a 2 dimensional plate thickness البليت 1 سنتيم is subjected معرضة لباوندري كونديشن مثل ما تلاحظون بالشكل 214 بالويست باوندري الجانب اليسار الويست استدي هيت فلكس اوف 500 كيلو وات لكل متر مربع. هيت فلكس عندك على جانب اليسار و and the south and east boundary perfectly insulated. الساوث الجنوبي الضلع اللي بالاسفل والضلع اللي على اليمين معزول حراري بشكل تام مثل ما تلاحظون. طبعا هاي العزل التام له معنى اللي هو الفلكس هيت فلكس دي تي باي دي اكس تساوي زيرو، هاي معناها. زين اذا كان النورث باوندري محتفظين بدرجه حراره ثابته بمقدارها 100 مئوي ومثل ما وضح بالشكل، وعندك الثيرمال كوندكتيفيتي للدومين كله ثابت مقداره 1000 واط بكل متر كلفن. مطلوب حساب توزيع درجات الحراره بالبليته هذه using الفاينايت فوليوم ميثود، واستخدم جريد دلتا اكس تساوي دلتا واي تساوي 0.1. طبعا الابعاد منطيها بالسؤال للبليته اللي هي الارتفاع 0.4 متر والعرض 0.3 متر. طبعا هو من محددنا دي اكس تساوي دي واي تساوي 0.1 معناها راح نقسم 0.3 تقسيم 0.1 معناها 3 كنترول فوليوم تجاه العرض و4 كنترول فوليوم تجاه الواي اكسس. مع العلم ان 2 dimension steady state heat governing equation معطاه بالسؤال اللي هي لابلاسيان تمبريتشر تساوي 0. الحل طبعا الشكل يكون معطى بالسؤال للتوضيح، وعندك الداتا معطى اللي هي نكتبها دلتا واي تساوي دلتا اكس 0.1، دلتا زد اللي هو 1 سنتيمتر يعني 0.01 متر، الكي معطى للكيو بالويست سايد كيو دوت اللي هو يساوي 5 في 10 أس 5 واط لكل متر مربع، والثيرمال بيرفكتلي انسوليتد معناها الهيت فلكس 0 باتجاه الايست والساوث. تمبريتشر اي نفرضها 100 هو معطاه بالسؤال مو نفرضها نسميها تي اي، والاريا باتجاه الايست والويست تساوي دلتا واي في العمق اللي هو دلتا زد اللي هو 0.01، والاريا نورث تساوي اريا ساوث لكل الكنترول فوليومز تساوي دلتا اكس في 0.01 نفس العمق. دلتا اكس كلها ثابته، دلتا اكس ودلتا واي ايضا نعتبرها ثابته لكل الدوم. بعد ان قسمنا الدومين هنا صار اجباري قسما لانه فارض علينا دلتا واي تساوي دلتا زد قيمه والعدد ثابت بالنسبه للنودز. نسوي مثل ما قلنا ديسكريتايزيشن نعيده لكل زون وهي عددهن 9 زونات، فيصير عندنا ونسوي تيبل اسمبلي لكل الزونز، فبالنتيجه تمرين لكم حلوه وان شاء الله يطلع نفس هذا الجدول الموضح بالشكل التالي. الزونز والاي ويست واي ايست واي ساوث ونورث لكل زون معطاه، والاي بوينت نفسه يتكرر، والاس بي والاس يو حسب موقع الزون. تمرين لكم حاولوا تحصلون نفس القيم بهذا الجدول. بعدها هاي القيم نعوض بها الارقام ونكون مجموعه معادلات. كم كنترول فوليوم عندنا؟ لو نرجع للسؤال نرقمهن حسب ما انت تريد. احنا هنا بادين 1 2 3 4 وبعدين باتجاه خطوط خط ورا خط، ما يصير نرقم راندوملي، يفضل ان الرقم بالتسلسل، وبالنتيجه راح يصير عندك ترقيم وبالنتيجه يصير عندك 12 كنترول فوليوم. اذا راح يصير ماتريكس 12 في 12 معادله 12 مجهول، وهذا مجموعه الايكويشن 12 ايكويشن بها 12 فاريبل اللي هي التمبريتشرز. هذه نسوي لها نكتبها بصيغه الماتريكس نوتيشن فيصير بهذا الشكل. هذا الماتريكس طبعا انتم بالبيت يا اما تسوي بروجرام يا اما بالكالكوليتر مالتك تحله او بالماتلاب.
فتلاحظون هذا الماتريكس ممكن نحله بطرق السابقه اللي احنا درسناها، يا اما بالدايركت ميثود اللي هو جاوزيان اليمينيشن، هاي كلها انتم دارسيها، او بالايتريتيف ميثود او بالريلاكسيشن ميثود. هذه الطرق الثلاثه راح تخلينا نستخدم ميموري عاليه حسب عدد النودات بالكمبيوتر، فهذه تحتاج ميموري رام عالي على مود يقدر يستوعب الفاريبلز اللي عندنا. طبعا احنا هنا 12 نود لا شيء، 12 كنترول لا شيء، 12 مجهول، لكن اكو حالات اخرى ممكن انه عدد النودات تصير very high density rate very fine، وممكن يكون عندك ترانزيانت يعني مع الزمن تتغير، فراح تصير لارج، فبالنتيجه هذه شويه يعني تصرف ميموري عالي بالحاسبه. فالافضل انه نقسم هذا الماتريكس الى عده اجزاء، عده ماتريكسات صغار، وبالنتيجه هاي الماتريكسات راح يصير شكلها مثل ما موضح بالشكل التالي. الماتريكس الاعلى مكتوب على اليمين vertical line 1 figure 2 14. خلينا نشوف figure 2 14 ونلاحظ شنو هذا الفيرتيكال لاين. نشوف الفيجر 2 14 الفيرتيكال لاين اللي هو هذا لاين 1 2 3 4 اللي يمر خلال كنترول فوليومز الاولى على اليسار 1 2 3 4 ارقامها، والفيرتيكال لاين الثاني اللي هو يمر بالكنترول فوليوم 5 6 7 8، والفيرتيكال لاين الثالث اللي هو 9 10 11 12. ممكن احنا نسوي هوريزونتال لاين مو شرط فيرتيكال، نقسمه بشكل افقي وراح يصير بالاسفل. احنا اختارينا هذا الترقيم، وبالنتيجه الماتريكس الكبير راح يتقسم 3 ماتريسيز، كل ماتريكس ياخذ 1 2 3 4 ولا ياخذ باقي الارقام وهكذا. فنلاحظ هاي المعادلات وهذا الماتريكس الكبير، وبالنتيجه انتبهوا للماتريكس هذا شلون راح اقسمه. هذا الماتريكس الاول الاعلى، والماتريكس الثاني هم ياخذ له 4 ارقام، وبالنتيجه راح يصير هيجي. واضح؟ هذا الماتريكس الاول وهذا الثاني وهذا الثالث. حتى نقدر نحلها لازم يصير مربع. واضح؟ وبالنتيجه من يصير مربع هوايه من الارقام اللي على يعني ناخذ 4 ارقام من هنا، والباقي اللي على اليمين راح تتحول بهالاتجاه، ومثل ما راح تشوفون بهالشكل. مثلا هسه هذا بنكتبه بشكل معادله، الماتريكس الاعلى رقم 1 راح يصير 2 في تي 1. واضح؟ ناقص، طبعا نخلي تي 1 كفاريبل بوحده وباقي الاطراف على اليمين، فحتى نكتبها اول شيء وبعدين نرتبها راح تصير 2 في تي 1 ناقص 1 في تي 2 وذني صفاره تي 3 تي 4، وباقي هذه لازم ننقلها على اليمين على مود تبقى بشكل كومباكت. وبالنتيجه ايش راح يصير؟ هذني الاربع ارقام راح تنضرب في هذني الاربع ارقام، اما الباقيات راح ينضربن بباقي التمبرتشرز الجوا ونحولها على اليمين. فبالنتيجه هذا الرقم الخامس بمن ينضرب؟ رقم 5، اذا خامس 1 فراح يصير ناقص تي 5، من نحوله على الجانب الاخر راح يصير هنا بلس تي 5 مو اس 5. واضح؟ نخلي لها نجمه حتى بعد شوي راح نعرف شنو هاي النجمه. واضح؟ فنشوف السطر الثاني شلون راح ينكتب. السطر الثاني ايضا اول 4 ارقام تنضرب بنفسهن، الخامس 0، السادس راح يشتغل هذا ويا السادس صح؟ فراح يصير ماينس تي 6 بالوديع على اليمين راح تصير بلس تي 6 ونحطها يمينها نجمه، وهكذا الباقيات. خلينا نشيك الحل. شوفوا 50 هاي التعويض بلس تي 5 ستار، السطر الثاني 50 بلس تي 6 ستار، وهكذا نكملهن. واضح؟ نشوف الماتريكس الثاني شلون نتعامل وياه. الماتريكس الثاني
شنو اللي نريد المجاهيل مالته؟ تي 5 6 7 8. اذا منو اللي مبقي؟ نبقي مو اول اربعه، ثاني مجموعه من الاربعات هذني يبقى بالماتريكس المربع. هذا اول ناقص واحد، هذا بمن ينضرب؟ بتي 1. فراح يصير ناقص تي 1 يروح على اليمين، راح يصير بلس هنا تي 1 ستار. واضح؟ والباقيات الباقيات صفاره، وبعدين يبدي هذا يشتغل. هذا بمن ينضرب؟ هذا كان ايش قد؟ 4، هذا الثامن وهذا التاسع. اذا بالتمبرتشر التاسعه راح يصير ناقص تي 9 يروح على اليمنى، فايش راح يصير؟ زائد تي 9 ستار. نشيكها شوفوا، تي 1 ستار بلس تي 9 ستار. وهكذا باقي الترمات بالنسبه للماتريكس الثاني. و خلينا نشوف السطر الثاني من الماتريكس الثاني شلون يصير. هنا الماتريكس الثاني اللي هو ايضا المجموعه الثانيه اللي هي 4 ارقام، نخلي عليها علامه اللي هي مال هاي الهوسه. خلينا نقول المساحه هاي الهوسه الفوقانيه. زين، هسه صفر هذا ياخذ التي 1 راحت، هذا الرقم ياخذ التي 2، ياخذ الثاني التي 2 صح؟ يعني هو ثاني واحد، يصير ناقص تي 2 يحول هنا راح يصير زائد تي 2 ستار. وعندك ياهو منهم هذا اللي هو من هو؟ تي 10 مو؟ لان هذا الثامن تاسع عاشر، هذا راح يصير ماينس تي 10 يحول يمين راح يصير بلس تي 10 نجمه. نشيكه هنا راح يصير تي 2 بلس تي 10 ستار. وهكذا باقي الترمات. الان شنو قصه هاي الستار؟ خليني امسح. الستار هي طبعا من صارت على اليمين فاصبح المفروض منو المجهول بالماتريكس الاول؟ تي 1 الى تي 4، وبالماتريكس الثاني منو المجهول؟ تي 3 تي 5 الى تي، يعني تي 5 6 7 8. والمجهول بالماتريكس الثالث اللي هي تي 9 10 11 12. هذني هسه خلينا نركز على الماتريكس الاول. المجهول نريد نحله نطلع قيم تي 1 تي 2 3 و4. الماتريكس اليمين والماتريكس اليسار المربع هذا هذني ارقام لازم، فهذا اوريدي هو ارقام هذا الماتريكس. اما الماتريكس مالت السورس تيرم اللي هو بي 50 اول تيرم 50 بلس تي 5 ستار، التي 5 ستار ما يصير رمز ولا مجهول، لازم رقم. فخلينا لها ستار على اعتبار احنا سوينا حتى نحل المشكله نفرض من عندنا فد رقم تمبرتشر لكل الدومين، سواء رقم ثابت او متغير. نعطي رقم لا على التعيين لكل النقاط مال الدومين، فللسهوله نعتبره كله درجه حراره معينه. زين، يا رقم هل هي صفر مئوي؟ هل هي 20؟ هل هي ناقص 14؟ يا رقم نختاره. يفضل الرقم القريب من التمبرتشر مال الدومين نفسه، احد الباوندري كونديشن. فاحنا نشوف بالشكل يا رقم معطى مال تمبرتشر 100، فنقول 100. واذا ما عجبك ال 100 اختار 50، اختار صفر براحتك. وهاي لها ثمنها انه شويه راح يتاخر بالحل. ذاتس ات. فبالنتيجه يفضل انه ناخذ هذا رقم قريب 100. زين، اذا الباوندري كونديشن هي ماكو ارقام تمبرتشر كلها فلكس، فانت بذاك الوقت براحتك اي تمبرتشر خذها مو فد مشكله. ولو هي بالتذكره ما راح تطلع باوندري كونديشن مال تمبرتشر لانه اوريدي ما معطى. فهنا بالنتيجه نختار التمبرتشر كلها 100 ونعوض هنا في الاطراف كلها بالسايد. اي ليش هذني تي 1 و تي 2 هي مو نفسها المفروض ستار؟ هذني وكانه اول حاله او اول خلينا نسميها اول ايتريشن يسموه، اللي هو الحاله الابتدائيه افترضناها كله 100 مئوي كل الدومين. ما عدا هسه بالماتريكس الاول تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 هذني نعتبرها مجاهيل بنعرفها، اما الباقي كله 100.
فصارت على اليمين من ان الماتريكس مالتها 5 6 7 و8 هذول كلهن ستار. اذا تلاحظون بالشكل 2 14 الماتريكس الاول هو البجاهيل مالته تي 1 تي 2 تي 3 وتي 4 هذني منو جوارينها على اليمين؟ لان ما عندها جوارين على اليسار، هي باوند كونديشن. الجوارين على اليمين اللي هي 5 6 7 8 هذني صارت ستار بالماتريكس السورستر مالتها على اليمين. زين اذا تشوفون الماتريكس الثاني من المجاهيل مالتها اللي احنا نريد الحل مالتها تي 5 6 7 8 من اللي راحت على اليمين اللي هي جوارينها يمنى يسرى اللي هن 1 2 3 4 و9 10 11 12. فاذا نتوقع السورستر مال كل ماتريكس راح يصير السايز مالت المجاهيل. فبالنتيجه صارت عندنا هذني الماتريسيز الثلاثه نحل كل واحد من عندهم ونطلع النتائج. الحل الاول نطلع طبعا هذا صار تراي دايجونال ماتريكس ونقدر نحله بالكمبيوتر طالما انت تبرمج والنودات كثيره وانت عندك ميموري ما تريد تصرف فجزئه. هنا بحالتنا 3 لاينات، ممكن بحاله اخرى 20 لاين ما تدري حسب البرمجه يعني حسب التقطيعه مالتك. فهنا راح نحل الماتريكس الاول من المجاهيل مالته راح تصير اللي لقينا تي 1 تي 2 تي 3 و 4 والماتريكس الثاني المجاهيل مالته 5 6 7 8 هم نشوف الحل مالته وهكذا الى حد رقم 12. من حليناها نبدي نقارن الماتريكس الاول النتائج مالته تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 نقارنها مع اللي فرضناها 100 نشوفها كلش بعيده عليها لو كلش قريبه بحيث فرق بسيط. اذا فرق بسيط قلنا ايه احنا وصلنا للحل، لكن مو بس هذا لازم نحل الماتريكس الثاني والماتريكس الثالث كلهن نوجدهن ونشوف اعظم فرق بكل النودات بينهن كل النودات ومع لانه هنا درجات الحراره راح تصير مختلفه حسب النود حسب موقعها الجغرافي بالنسبه للباوند كونديشن. فبالنتيجه ارقامهن تمبريتشر لاول ايتريشن يعتبر مختلفه. نقارن كل وحده مع الايتريشن السابق اللي هو احنا كنا فارضين 100. فمنو اكبر فرق؟ لنفرض وحده منهن تي 6 فرقها 50 مئوي 50 كبيره. فبالنتيجه نقول له هذا الحل اعتبره هو الستار هو الفرضيه الجديده وعيد الحل داسلاخ حتى نحصل حل جديد اللي هو الثالث. يعني هذا الحل كله نعتبره فرضيه جديده ستارات نعطيها وبالنتيجه نحل قاطر لاخذين الماتريسيز ونحول طبقه ثانيه من الحل ونقارن الحلول مال النقاط مع اللي قبلها ونشوف اعظم فرق، واذا هوايه هم نريد الحل نرد نعيده وهكذا الى ان نوصل اعظم فرق ضمن فتح حدود اللي هي شعرايه باللهجه العاميه. هاي الشعرايه لازم احنا نحددها بدايه الحل. ايش قد انت ممكن ترضى بالحل الفرق بين اعلى نقطه واقل واللي قبلها. مثلا اذا هي جهاز وخليت بحرار عينك من تباوع ما راح تلقوا في 10% 0.1 مثلا اذا هي 39 او 39.1 فهذا انت تقبل بها. انا اعتبر لا اقول 1% ايرور مقبول بالنسبه للتمبريتشر. فاقول اذا كانت اعظم فرق بين درجه الحراره اي مكان واللي قبله اذا كان اقل او يساوي 0.01 اطلع وقول له وانطيني اخر حل هو الحل الصحيح. فدائما راح يكرر من يعيد يسوي حل جديد يقارن اخلي له بالبروجرام اف ستيتمنت في هذا الاري كله تشيك ليه ويا الاري اللي قبله الحل اللي قبله. اذا اعظم مكان صار اكبر من 0.01 كرر الحل، اذا اقل او يساوي اوكي هو هذا الحل فانطيني نتائج وارسم لي اياها بدربك. فبالنتيجه هذا التي اي ريزيدوال اللي هو دلتا تي مال اي نقطه اللي هي اسمها اي ونخليه قيمه مطلقه احتمال يصير بلس احتمال يصير ماينس حتى نجبر انه هذا يصير دائما بوزيتيف نعطيه بوزيتيف قيمه مطلقه بالبروجرام. فهاي الشعرايه قلت عليها نعتبرتها اني 1% يجوز غير ناس
غير فيريبل، يجوز انت هندسه كيميائي كونسنتريشن مو تمبرتشر، فما تعتبر ان البوينت 01 يجوز هوايه، تعتبره 1 بال10,000. فبالنتيجه هنا بحالتنا حسب انت معيارك للشيء اللي تحسبه بالمعادلات، فتمبرتشر 1 بال1000 او 1 بال100 كلش كافي. فهذه كلفتني 80 ايتريشن، 80 طبقه حل. يلا البروجرام انطاني هاي النتائج اللي هي الحل. فبالنتيجه هذه اعاده الحل اكثر من 80 مره كلفني وقت على حساب الميموري. حاسبه عتيقه تعبانه كور تو دو لو الله اعلم شنو هي، متى تصرف حاسبه اي شيء، خلي تعيد لي الحل 80 شك وراي ما عندي شيء، خلي تعيد الحل. فانت مخير يا اما ماتريكس كامل برا وحده تحله بالطريقه التقليديه لكن هذا يكلفك ميموري، لو الجزء عده لاينات وبالنتيجه راح تكلفك وقت ظل تنتظر لما يوصل للحل الصحيح. فانت فدائما ذني البروجرامز انزل فلوينت، انزل سي اف اتش وات ايفر شنو هي، دائما هي مصممه انه ايش قد انت تعطي ليميت ايتريشن فهي تحل ويقول لك الحل كونفيرج وصل بهالرقم. الكونفيرج معناه وصل للحل ضمن الرقم اللي انت حطيته اللي هي هاي اللي نسميها شعرايه. واذا كان 3 دي واذا كان ترانزينت راح يصير انت مجبر انه تحل بطريقه الدي دي ام اي، تسوي بروجرام وتحله. واضح؟ ننتقل الى الفقره الاخرى اللي هي احداثيات نوع اخر اللي بولار كوردينيتس، احداثيات اسطوانيه، نشوف شلون راح نتعامل وياها. هنا خلينا نقول مساله معينه فن بشكل قرص او نسميه باللهجه العاميه واشر، مثبته على بايب، خلينا نقول داخله فلويد ساخن او فلويد بارد وات ايفر، فلويد ساخن مثل ستيم بايب، وعندك مبادل حراري وبي زعانف بشكل حلقيه، وذني المطلوب من عنده مثل ماء مكثف على مود تبرد الستيم ويتكثف يصير ماء مكثف. بالنتيجه كونسيدر هذا المثال، كونسيدر راديال فيل دائريه المقطع with rectangular بروفايل، حافتها مربعه الشكل كما وضح في الشكل 2.15. البيس مالتها التمبرتشر مالت البيس تي نود ثابته، والايدج الحافه مثل ما موجود بالشكل معزوله عزل تام، يعني الهيت فلكس زيرو. هذه الفن معرضه للهواء المحيط الخارجي بتمبرتشر ثابته تي انفينيتي، والكي ثيرمال كوندكتيفيتي مال المعدن مالت الفن ثابته كي، والهيت ترانسفير كوفيشنت مع الجو المحيط اتش. اوجد توزيع درجه الحراره خلال الفن باستخدام فاينايت فوليوم ميثود، مع العلم انه الوان دايمنشن انرجي ايكويشن معطاه للفن هي موضحه بالشكل التالي بالاحداثيات الاسطوانيه، راح تصير بهالشكل 1/r دي باي دي ار. هنا ماكو بارشل على اعتبار الفاريبل الديبندنت فاريبل هو بس الار، فتنكتب دي عدله البارشل لما يصير اكثر من دايمنشن، فدي باي دي ار بين قوسين ار دي تي باي دي ار ماينس ام سكوير تي ماينس تي انفينيت تساوي 0. هنا ما عندنا ترانزينتر لان هو موضوعنا اساسا ستيت ستيت ما تغير مع الزمن، وما عندنا كونفكشن على اعتبار الفن ماتيريال ثابته مو فلويد يتحرك، وبقى الحد اللي هو تغير درجه الحراره مع الدي اكس، والحد الاخير اللي هو على قبل اللي يساوي اللي هو غريب الشكل فنضطر نسميه سورس تيرم. حقيقة هاي المعادلة أنا أعطيكم إياها بالمسألة، لكن عادة تقدر أنت بسهولة تشتقها، تأخذ إليمنت مربعة وتسويها أناليسيس هي إنرجي بالانس وتحللها، وبالنتيجة راح تصير دي باي دي ار كي في ار بدري شنو، وهاي الكي قسمناه على كي لاعتبار ثابتة، وبالنتيجة ظهر لنا التيرم ام سكوير اللي هو يساوي 2 اتش على كي دلتا. نلاحظ الشكل الموضح الار بيس والار اي مال التب والدي ار والاتش مالتها، وبالنتيجه هاي الشريحه اللي هي نارو اللي هي سمكها او ثقلها دي ار وعرضها دلتا، والمحيط مالتها راح يصير اكيد 2 باي ار سمول، صح ولا لا؟ فهاي الجوفرنينج ايكويشن 261 ايضا نسوي لها انتجرال along the control volume من الويست للايست، وتكتب بالشكل الموضح
بالحل. انتجرال ويست للايست نفس الترمات تنزل ونضربها في الدي في، ومثل ما تعرفون الدي فوليوم الاليمنت كنترول فوليوم، الفوليوم مالت الاليمنت هنا شريحه دائريه المقطع راح تصير طول في العرض والارتفاع. الطول اللي هي طول المحيط اللي هي 2 باي ار في مساحه المربع مالتها المقطع اللي هي دي ار في دلتا. نعوض هذا الدي فوليوم بالانتجرال ونشوف ايش راح يصير. راح تكون بالشكل معادله 2 62، وايضا الدي فاي باي دي ار نفتحها بطريقه السنترال ديفرنس ونعوض حدود التكامل، بالنتيجه راح تظهر لنا هذه الحاله معادله 2 62. بالنسبه للانترنال نودز راح يصير التعامل معها. نكمل هاي المعادله، شكو اطراف بها تي بوينت نخليها على اليسار، معاملات نجمعها، والاطراف الباقيه يمين اليساوي، بالنتيجه راح تظهر المعادله 63 ونبسطها بالشكل الستاندرد فورم اللي هي معادله 64. نستنتج الثوابت اي ويست واي ايست لان هاي 1 دايمنشن، والاي بوينت والاس بي والاس يو هي along the fin موجوده. الاس يو مقدارها اللي هو الحد اللي اقصى اليمين بالمعادله 63 اللي هو ام سكوير ار بوينت، انتبهوا ار بوينت في دلتا ار تي انفينيتي، بينما الاي ويست والايست بها ار ويست وار ايست، اكو فرق واضح. يعني لو تشوفون المعادله نرجع بك بالسوليوشن بالشكل التالي. الانتجرال الطرف الثاني ويست الايست ام سكوير تي ناقص تي انفينيتي في الدي فوليوم. الدي فوليوم عوضناه اللي هي 2 باي ار دي ار دي في دلتا. زين يا ار نعوضها هنا على اعتبار هذا الترم كذا يصير كونفكشن من الويست للايست، فكانه ناخذ السنتر مالته ار بوينت هي تصير فيها كونفكشن نحو الخارج، وبالنتيجه راح تتحول المعادله 62 راح يصير ار بوينت راح يطلع خارج التكامل كانه حاد ثابت، وبالنتيجه الاس يو راح تصير قيمتها ام سكوير ار بوينت دلتا ار في تي انفينيتي. والاس بي اللي هو اخر طرف بالترم اللي على يسار معادله 2 63 اللي هو هذا اللي هو يعني هذا قلنا اي بوينت، هذا كله القوس اي بوينت اللي هي اي ويست زائد اي ايست ناقص اس بي. الاس بي هو هذا اللي هو اخذ نيجاتيف ام سكوير ار بي دلتا ار. نود 1 اللي هي باوندري كونديشن مالتها حسب ما انت ترقيمك اختاريناه احنا قريبه من البيس اللي هي ب تمبرتشر معروفه، بالنتيجه تي ويست راح تصير تي نود والار ويست راح تصير ار بيس. نعوضها بالمعادله 263 ونشوف ايش راح يصير عندنا المعادله 265 نبسطها بالجنرال ستاندرد فورم ونكتب الجدول مالتها على مود نوضح قيم الفاريبلز. فبالنتيجه اي ويست راح تصير صفر على اعتبار صار اقصى اليسار، والاي ايست وباقي الترمات اس يو. لاحظ اس يو نضاف للسورس تيرم مالت الانترنال نود قيمه تاثير الباوندري كونديشن تي نود، فراح يصير 2 ار بي على دلتا ار مضروب في تي نود. هاي الاثنين من اجت كانت جوا الدلتا ار، دلتا ار على 2 على اساس نص المسافه فانتبهوا، والار بي هي ار بيس مو ار ويست، بدلناها بار بيس. ونفس الشيء نسويه بالنسبه للنود ان الاخيره. هنا عندك هيت فلكس زيرو، فبالنتيجه نعوضها بمعادله 62 فالبقيه دي تي باي دي ار بالاس ايست سايد زيرو على مود كل الحد باعوا كله يتصفر لان هاي القيمه صفر دي تي باي دي ار. فايش راح يبقى باقي التيرمات ونكتبها بالمعادله مثل ما تلاحظون المعادله راح تصير 2 68. نرتب معاملات تي بوينت راح تصير اقصى اليسار وباقي المعاملات على اليمين، ونكتب صفر تي لان ما بيها تي. نكتب الستاندرد فورم مال الديسكريتايزيشن ايكويشن 269 ونسوي الجدول، فراح يصير اي ايست هو الزيرو وباقي الترمات. نلاحظ ماكو تمبرتشر على الايست سايد، وبالنتيجه راح يبقى السورس تيرم نفسه مالت الانترنال نود. نسوي اسمبلي لثلاث زونات ويصير عندنا اسمبلي تيبل. نتاكد من عند الانترنال نود قيم للاي ويست وايست معطاه، اما النود 1 راح يصير اي ويست 0 والنود ان الار
الاي ايست هي 0. نلاحظ انه مثلا نود 1 الاي ايست هو ار ايست على دلتا ار، مثلا نود ان اي ويست هو ار ويست على دلتا ار، في حين السورس لكل النودات ما بي ار ويست وايست، بي ار بوينت، باعتبار هذا جاي من الانتجرال مال السورس تيرم، وفقط النود واحد هو بها تاثير التمبرتشر واضح بسبب الباوندري كونديشن بها تمبرتشر. اس بي والاي بوينت واضحه بالجدول. هذني نعوض بها الارقام المعطاه بالسؤال وات ايفر السؤال از، اللي هو هذا هوم وورك نفسه، انطينا ارقام نفس الحل تكرروه وتعوضون به الارقام وتطلع عندك حسب النودات مالتك 5 نودات، يعني 5 معادلات 5 مجاهيل، يصير عندك ماتريكس حله بالكالكوليتر وبالماث لاب وان شاء الله نفس الارقام تطلع لك. وتشيك الفيجر رسمه وشوف الفيجر، المفروض الارقام تطلع لك سموث، يعني ما تتجاوز البيس تمبرتشر اللي هذا ايش قد هنا معطيتي نود 110، ما تطلع لك تمبرتشر اكثر من 110، لان هو اوريدي معطى تمبرتشر 110 البيس تمبرتشر والانفايرمنت حرارتها 35، فيفترض ان بتوين الحل يطلع، لا هو اقل من 35 ولا هو اكثر من 110. فاذا اكو فرق اكو اوفر شوت معناها حلك غلط، تاكد من عنده. الفقره الاخيره من المحاضره هذه اللي هي spherical coordinates، اللي هي كره مجوفه فالوول مالتها ثيكنس معين، الراديوس الداخلي بيج ار1 والراديوس الخارجي بيج ار2، وهنا التمبرتشر باوندري كونديشن هي القشره الداخليه T1 كابيتال والقشره الخارجيه T2. هاي سمبل كويشن. الجفرنج ايكويشن معطاه الثيرمال كوندكتيفيتي ثابته للماتيريال، والدرجات الحراره ايضا ثابته. هنا عندك الجفرنج ايكويشن لازم تكتب بالاحداثيات الكرويه، فبالنتيجه راح تحصل على الليجندر ايكويشن اللي هي 1 اوفر ار سكوير دي باي دي ار، ار سكوير كي دي تي باي دي ار تساوي 0. وبالنتيجه هذه ايضا نسوي لها ديسكريتايزيشن اللي هي نبديها بالانتجرال along the control volume اللي هو الدي في مالت القشره الكرويه اللي هي مثل مساحه سطحيه وبها ثقل، فكأنه مساحه كره نضربها في ثقلها اللي هي دي ار، فبالنتيجه راح تصير شنو مساحه الكره اللي بعدها عن السنتر ار سمول راح تصير 4 باي ار سكوير في ثقلها دي ار. زي مساحه الكره او حجم الكره شنو هو؟ الحجم مالت الكره من نشتقها يصير سيرفيس، فهاي المعادله اللي تقريتها من نشتقها راح تطلع اللي هي هاي واضحه امامك 4 باي ار سكوير، نضربها في الثيكنس مالت الاليمنت فوليوم اللي هو الدي ار، فراح ينتج عندنا 4 باي ار سكوير دي ار. هاي نعوضها بالديسكريتايز مال دي في، وبالنتيجه نفتح ال دي تي باي دي ار بالسنترال ديفرنس وتظهر معادله 271. بالانترنال نوت نفس المعادله نكمل عليها 271. نعوض نخلي حدود التي بوينت على اليسار وباقي الحدود على اليمين ونكتبها بالستاندرد فورم 273، واللون الاحمر اس يو هذا حاليا ما له وجود، لكن خليته باللون الاحمر على اعتبار حتى يصير تشابه بينه وبين الزونات الباقيه، لا احتمال يطلع بها اس يو حتى البروجرام يظل نفس السطور ما تتغير. فهذا الجدول اللي هو يختص بالانترنال نود اي ويست واي ايست، نلاحظ هنا ار ويست سكوير على دلتا ار في كي. اذا تقارنوها بحاله الاسطوانيه ما كان سكوير موجود بالار ويست، نفس الشيء بالار ايست، وتلاحظون الوحدات كذلك ار ويست على دلتا ار، في حين هناك ايش كانت نسيت انا تشيكوها نفس تقريبا تصير الوحدات اي ثينك سو. يعني الاي بوينت والاس بي والاس يو ماكو هنا باوندري كونديشن على اعتبار بس تمبرتشر، ماكو لا هي جنريشن ولا سينك ولا اي شيء. النود 1 اللي هي القشره الداخليه اعتبرناها هي رقم 1 الجيران مال القشره الداخليه، ف باوندري كونديشن تي 1 والار ويست راح تصير ار بيج ار 1. ايضا نسوي ديسكريتايزيشن الاثنين معادله 271 ونعوض بها هاي الباوندري كونديشن ار ويست تساوي ار 1،
فتنتج المعادلة 274 اللي هي خلينا بها معاملات التي بوينت على اليسار والباقي على اليمين. هنا ما عندنا أي ويست فخليناه صفر. نكتب الستاندرد فورم نستنتج القيم المعاملات. أي ويست هنا زيرو لأنه صار على الويست، وباقي المعاملات، ونشوف اس يو ظهرت بسبب وجود باوندري كونديشن تي 1، وكذلك الحال بالنسبة للباقي. الاس بي قيمته معروفة. نفس الشيء يتكرر بالنسبة للنود رقم ان. هنا تمبريتشر 2 صاير بالايست سايد، والار ايست يساوي بيج ار 2، ونسوي ايضا نفس الطريقة نجمع معاملات التي بوينت على اليسار والباقي على اليمين. هنا اي ايست ماكو، 0 تي ايست، فتصير معادلة 276 ونكتبها بالستاندرد فورم. نستنتج الثوابت، ندمج الثلاث جداول مع بعض يصير تيبل اسمبلي واحد، نكتبه ونشيكه، وبعدها نكون من عنده عدد معادلات على عدد النودات اللي هي ايش قد ما تريد تختار انت، ايش قد 5 نودات تحلها وتسوي ماتريكس سيستم وتحلها وتطلع النتائج. فما نعطينا احنا مثال. هاي عندك مجموعة من الأسئلة الغير محلولة لنهاية الشابتر اللي هي أغلبها فينز تختلف أشكالها. مثلا البروجكت الأول كونيكال سباين، فين بشكل كونيكال سباين اللي هي دبوس مخروطي. الأبعاد مالته معطاة بالسؤال، والبيس تمبرتشر والتي انفايرمنت تي انفينيتي والكي والاتش كلها معطاة، ويريد منك الحل توزيع درجات الحراره باستخدام الفاينانت فوليوم. طبعا هاي الحاله ستيدي ستيت، والجوفرنينج ايكويشن معطاه، والام سكوير ايضا معطاه، فتحلها بنفس التقنيه السابقه. الفرق انه الاريا اختلفت فلازم انت بي وير، وطلع الحل يكون يفترض ان بتوين بين التي بيس اللي هي 100 وبين التي انفينيتي 25. والباوندري كونديشن اللي هو شنو المعطى، تي نود 100 وبيرفكتلي انسوليتد بالحافه البعيده لليمين، وانت براحتك شلون تريد ترقم، تبدي رقم 1 2 3 من اليسار لليمين او تريد بالعكس بكيفك. فلازم تلتزم بالباوندري كونديشن حسب النقطه. البروبلم 2 الجيومتري اختلف. الاسم اسمها كونكيف بارابوليك سباين، هم دبوس لكن شكله كونكيف. نفس الارقام انطيتها ما غيرت، فالباوندري كونديشن نفسها. الجوفرنينج ايكويشن اختلفت، الام سكوير قيمته ايضا اصور نفسها. تحلوها ايضا لازم نفس الرينج، لكن لو ترسمون الحل يمكن راح يختلف الميل مالته او ما شابه، يبين وتقدرون تستنتجون اياه اللي يبرد احسن، هاي لو ذيك بروبلم 1 لو 2. وكذلك باقي الحل البروبلم 3 وبروبلم 4. ال 3 اللي هي كونفكس بارابوليك سباين. سباين قلنا دبوس كونفكس، ذاك كونكيف، الثاني هذا كونفكس. الجوفرنينج ايكويشن اختلفت والام سكوير بقى نفسه. البروبلم 4 هنا لونجيتيودينال فين تراينجولار بروفايل، شكل مقطع مثلث بشكل طولي، نفس الباوندري كونديشن. العرض مالتها L big L، وتحلون هاي الجوفرنينج ايكويشن والام سكوير 2h على k في الدلتا بيس. كلها تحلوها التمارين. الخامس لونجيتيودينال سباين كونكيف بارابوليك بروفايل، هذه بدل ما تكون تراينجولار بروفايل صارت كونكيف بارابوليك. والسادس مقطعها كونفكس بارابوليك بروفايل، ايضا كل واحده تختلف الجوفرنينج ايكويشن والام سكوير مالتها تقريبا مشابه، وتحلوها ايضا. هنا السابع والثامن 2 دايمنشن. السابعه بليته مستطيله الشكل او حقيقه مربعه. الباوندري كونديشن مالتها بس الضلع الاعلى 500 مئوي، اما باقي الاضلاع اليسار الويست والايست والساوث كله زيرو تمبرتشر، واللابلاسيان تمبرتشر يساوي زيرو. تحلها، والدلتا اكس ودلتا واي يفرض عليك تختبرها 20 سنتيمتر. الكي معطاه بالسؤال، حلها بطريقه الفاينانت فوليوم ولقي لي الحل. ويفترض الحل ايضا ضمن الرينج من 0 الى 500. السؤال الثامن نفس البليت المربعه،
التمبريتشر فقط كلها زيرو ما عدا ضلع الساوث اللي هو الفلكس معزول، الفلكس مالته زيرو. وايضا بي هيت جنريشن اللي هي بالجون ايكويشن موجوده كيو دبل داش على كي ترم اضافي، فلازم هذا راح يغير لك الحل، وايضا حله وشوف لي الحل ايش قاعد يصير. فانت اعتقد بالبيت ما راح تقدر تجزئه ومدري شنو، فبالنتيجه هذا البيج ماتريكس تحله بالكالكوليتر شو ايش قد تطلع لك دلتا اكس ودلتا واي 20 سنتيم، 1 على 20 5 ب5 راح يصير يعني 25 نود، يعني ماتريكس 25 في 25 تحله بالكالكوليتر